عندنا في تقسيم ما ادري شارع الاستقلال الحين ازحم شارع في تركيا كلها. شوفوا كيف الزحمة، وشكلهم بيتظاهرون بعد شوي لانه في مكافحة الشغب.